بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المجاهدون في باكستان، مؤسسة القدس ومؤسسة فلسطين وهيئة تحرير القدس، يا أهلنا يا إخواننا في باكستان الإسلام، نحييكم بتحية طيبة من أرض الرباط، من أرض فلسطين، من أرض غزة العزة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة المجاهدون، يقول المولى عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أيها الإخوة المجاهدون، هناك في باكستان الإسلام إننا نوجه التحية، كل التحية، إلى أهلنا، إلى إخواننا في مؤسسة فلسطين في باكستان، إلى أهلنا، إلى إخواننا في حركة تحرير القدس الذين يخرجون اليوم في يوم القدس العالمي تضامنا مع أبناء شعبنا الفلسطيني لأجل تحرير القدس والأقصى، لأجل مصر نبينا صلى الله عليه وسلم. تحية لكم أيها الإخوة المجاهدون في باكستان الداعمة لفلسطين وللقدس وللأقصى. تحية لكم وأنتم تخرجون اليوم لتقولون لا لصفقة ترامب. تحية لكم وأنتم تقولون لا للشيطان الأكبر أمريكا. تحية لكم وأنتم تخرجون وتقولون إن فلسطين لنا، وإن القدس لنا، وإن الأرض لنا، ولا مقام للصهاينة على أرض فلسطين. المسجد الأقصى أولى القبلتين وثاني المسجدين، مصر النبي صلى الله عليه وسلم، الذي يتعرض للمؤامرات والتهويد الممنهج من قبل الاحتلال الصهيوني. هذا الاحتلال الذي ارتكب جرائم حرب ضد الإنسانية وضد شعبنا. فالمسجد الأقصى يناديكم يا أهلنا أيها الشعوب الإسلامية، يا أهلنا في باكستان الإسلام، يا أهلنا أيها المجاهدون. المسجد الأقصى يناديكم وفلسطين تناديكم، فلبوا النداء. نحن هنا ندافع عن كرامة الأمة، نوجه التحية لكم بدماء الشهداء وبجرحانا وبالمعتقلين الذين يمضون على درب الشهادة، درب المقاومة. فنقول لكم إننا نقف في الخط الأمامي المتقدم دفاعا عن المقدسات وكرامة الأمة. إننا هنا نقول لأمريكا وللاحتلال الصهيوني الذي أوغل في دماء أبناء شعبنا: إننا لن نعود إلا بتحقيق حق العودة. هذه هي مسيرة العودة وكسر الحصار في يوم القدس العالمي، هذا اليوم الذي لا بد أن يكون يوما يخلد في التاريخ الإنساني وفي تاريخ الشعوب العربية والإسلامية، حتى تنهض الأمة من سباتها لنقول: القدس في خطر، الأقصى في خطر، أولى القبلتين في خطر. لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. فالمسجد الأقصى أولى القبلتين وثاني المسجدين، مصر النبي صلى الله عليه وسلم الذي يدنسه الاحتلال. آن الأوان لهذا الاحتلال أن ينتهي، آن الأوان أن يعود شعبنا الفلسطيني إلى الأراضي التي هجر منها الآباء والأجداد. نقول لكم يا أهلنا أيها الشعب المجاهد في باكستان، وأنتم تخرجون اليوم لتقولون للعالم بأسره: لن نتخلى عن أولى القبلتين، لن نتخلى عن القدس، لن نتخلى عن فلسطين. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا
ستكون جنود مجندة، جند بالشام وجند باليمن وجند بالعراق. فقال عبد الله بن حوالة رضي الله عنه وأرضاه: خر لي يا رسول الله، مع من أكون؟ قال له: عليك بالشام، فإنها خيرة الله من أرضه، يجتبي إليها خيرته من عباده، وإن الله قد تكفل لي بالشام وأهله. ها هي فلسطين، ها هو القدس، ها هي الأقصى، ها هو الأقصى، ها هي القدس تناديكم فلبوا النداء. ها هو القدس الذي يضرع إلى الله باكيا وشاكيا أن تخلت الأمة عن واجباتها وأهدافها. نقول لكل المهرولين ولكل المطبعين: إننا نقدم أرواحنا ودماءنا وأنفسنا وأموالنا لأجل قدسنا، وإننا نعاهدكم ونعاهد أمتنا ونعاهد شعبنا أن نسير على درب الشهادة، درب المقاومة، درب البطولة، حتى نحرر قدسنا وأقصانا. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا، فنحن مع وعد ربنا سبحانه وتعالى أن ندخل المسجد الأقصى محررين بإذن الله تعالى. نحن نبرق إليكم يا أهلنا في باكستان الإسلام، للقادة السياسيين وللعلماء الذين خرجوا اليوم في يوم القدس العالمي حتى تصبح هذه المدينة المقدسة فكرا وسياسة وثقافة للأمة. لأجل ذلك يجب أن يصبح العنوان الرئيس لثقافة الأمة ولأجيالها: القدس هي الثقافة، القدس هي العنوان، القدس هي القبلة الأولى، القدس هي بوابة السماء، القدس ثاني المسجدين، القدس أولى القبلتين، القدس مصر النبي صلى الله عليه وسلم. لأجل ذلك نحن نقول لكم يا أهلنا، يا أبناء أمتنا، اليوم نحن نسير اتجاه تحرير القدس والأقصى بإذن الله تعالى. بإذن الله تعالى غدا ننتظركم يا جحافل الإسلام، أيها الشعوب الإسلامية، يا أهلنا في باكستان الإسلام. غدا ستأتون إلى فلسطين محررين مع أبناء شعبنا بإذن الله تعالى. تحية لكم من أرض الرباط، تحية لكم من أهل فلسطين، تحية لكم من بيت المقدس وأكناف بيت المقدس، تحية لكم من قيادة حماس وعلى رأسها الدكتور إسماعيل هنية رئيس المكتب السياسي لحركة حماس، تحية لكم من شهدائنا وجرحانا، تحية لكم من معتقلينا، تحية لكم من أولى القبلتين إلى باكستان الإسلام، ومعا وسويا حتى نحرر قدسنا وأقصانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.